أيا يا سيدي يا بن سيدي، جيت نعمل عليكم في شوية دراما وماشية على روحي. الدراما لازم منها، تعرفوني أنا ياسر les sentiments نتاعي ما نتحكمش فيهم. C'est bon، توكلنا على ربي وعملت لكم الإعلان متاع الخمسة منتوجات اللي خرجتهم جدد في عام واحد، في 3 أشهر بالضبط. عملت المرة الأولى les gloss، حاجة ياسر بسيطة وقليلة بالنسبة لي أنا، juste باش نبدأ بها اسمي. واليوم أعلنت على les produits متاع skin care، خمسة produit ات. صدقوني لي حاجة سهلة، مش سهل جملة في عمري أنا صغير، معناتها نبعد على عائلتي ونقعد juste نركز على les produits هذوما. بالحق الحاجة هذه حاجة ياسر كنت نعمل فيها بضمير وكنت ياسر فرحانة بها، حطيت فيها طاقتي كلها، مجهوداتي الكل كلها، مجهوداتي الكل. كنت ياسر فرحانة، كنت ياسر عاملة جو بالحكاية. الحمد لله يا ربي، ان شاء الله هذه البداية ومازال مازال مازال عندي برشا احلام في راسي، برشا طموحات في راسي. نبكي دموع فرحة bien sûr، دموع تعب، دموع وحش لعائلتي اللي انا قعدت برشا ما شفتهم، juste على خاطرني لازمني نقف على كل حاجة معناتها ونعملها للاخر، فهمتوا؟ بالحق خدمت برشا حب، حطيت طاقتي الكل، حطيت جهدي الكل. ان شاء الله يا ربي بداية خير، وان شاء الله يا ربي هذه معناتها نتمنى كل طفلة في الدنيا هذه تأمن بروحها راهي باش توصل. بالحق راك باش توصل لوين تحب انتي، juste امن بروحك، امن بربي سبحانه، امن بقدراتك، راك تنجم، صدقني تنجم. انا البارح هبطت juste gloss وقالوا هبطة كان gloss، وقالوا هبطة كان gloss، عامله ماركه juste على خاطر gloss. اليوم هبطت لهم بخمسة produit ات، وان شاء الله جايين les produits نتاع الصيف باش نعمل لكم الفازات ال pailleté. سامحوني ما عادش عندي كلام. حسيلو هذه البداية ومازال مازال، والحمد لله على كل شيء. À partir من اللحظة هذه تنجموا تعديو les commandes نتاعكم، ما عادش عندي كلام، تعديو les commandes نتاعكم على ال site نتاع جلوي، عندكم نمرة التليفون، عندكم ال page، تنجموا تعديو وتبعثوا لي ونستنى رايكم. نحبكم برشا ونموت عليكم. Merci beaucoup للناس اللي supportاتني، الناس اللي واسيتني، الناس اللي وقفت معايا، عائلتي. نحب نقول لكم الله لا يحرمني منكم. C'est bon، توا نجم نجي ونقعد بحذاكم على خاطر لازمني راحه. ميرسي للناس اللي تتبع فيه، بالحق راني بلا بيكم ما كنتش نجم نوصل لحتى شيء. و merci beaucoup لنورس على خاطرني ديما كنت سند الروحي، كل نورس على خاطرني ديما كنت سند الروحي، وعلى خاطرني ديما كنت واقفة روحي، وعلى خاطر ما خليت حتى شيء يهدني، ما خليت حتى شيء يوقفني، رغم اللي كل شيء كان صعيب قدامي، رغم عمري الصغير، رغم كل شيء، كل شيء كانت الدنيا هكا واقفة قدامي، اما واجهت كل شيء وصلت، وراني ما زلت باش نوصل. كي قلت لكم سني راهو عامي، ما كنتش نفدلك عليكم. نحبكم برشا ونموت عليكم، بوسكم بوسه كبيره، ماشي نرتاح.